صنع القرار المرأة ليس لها ولاد. أنا الذي لاحظته منذ سنين وأنا في السياسة، لم أرى رئيسة مجلس النواب امرأة، رئيسة مجلس المستشارين امرأة، رئيسة حكومة امرأة. إذا ما هو تواجد المرأة داخل الأحزاب وهي لا تستطيع أن تكون فترة رئاسة الحكومة للنساء وفترة رئاسة الحكومة للرجال؟ هذه هي المناصفة الحق في السياسة وفي صنع القرار المغربي. إذا لم نرى هذه الأشياء في أعيننا فلا نقول أن هناك مناصفة. ثانيا، عندي تساؤل أيضا، لماذا المرأة عندما تتقدم أو تكون في منصب من مناصب صنع القرار أول من تبدأ بتحطيمه هي المرأة التي معها؟ لا أعرف لماذا. فكرت